أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون في وجه الغواية إلى الرحمن يممنا المطايا بهدي الله نبلغ خير غاية بهدي الله نبلغ خير غاية كتاب الله منهل كل ضامن ومورد من تعطش للهداية وسنة أحمد مسك الختام سراج النور من جمع المزايا هما النبعان الصافيان لذي البرايا هما الأصلان الثابتان هما الكفايا هما المصباح في ظلم الخطايا تزود منهما تنل العطايا تزود منهما تنل العطايا وتؤتى من معين الحق حكمة وتحيا بالجميل من السجايا وتملك في بيان الحق حجة تزودك المنافع والوصايا هما عن خوض ثرثرة الملاهي وعن لغو الحديث لك الكفاية هما الأصلان منهجنا وإنا عليه من الحياة إلى المنايا بذي الوحيين إشراق